شوف اخوتي في الجزائر واش دايرين. حي الخالدية بحمص يتعرض لقصف مكثف من قبل قوات الجيش وسماع صوت اطلاق النار في احياء المدينة. هذا في الجزيرة، ومدايرين، شوف، مدايرين شغل دخانك طالع، شوف دخان كحل والسماء كحلة كاملة والسماء كامل اكحل. هاي الخالدية في نفس الوقت، في نفس الوقت. ها راني في سوريا في الخالدية في حمص. ها هي رانا في الخالدية. هاي السما صافية والدنيا هانية. هاي السما ما كان ما والو. ها راحوا حرقوا، هاي الناس تمشي normal. ها والعالم يتمشاو normal. ها العالم يتمشى normal. ها باش تشوفوا يا مستهلكون واش راكم دير فيكم الخنزيره الكلبة. هاي شوفوا خب راني كنت في السرير اي راح نصوتي. رانا في حمص وهذا راهم حرقوا pneu عجله مطاطيه. وقال لكم استغ شوف قنبلة directe. شوف كونوا اذكياء برك، كونوا اذكياء فقط برك فقط، كونوا اذكياء فقط. قنبلة يا اخي كي تنفجر تطلع هكا، مش تشعل، مش نيران وتشعل. هذا عجله مطاطيه داروها شعلها وطلع دخان. ها شوف شوف شوف، هذه عجله مطاطيه حرقوها وداروا بها دخان وقال لك هاي قنبلة. هاي اليكم الحكم. هاي الخنزيره الكلبة يا كلاب، يا ما بقى لكمش خلاص. فاق العالم كله، الكل فاق. فيقوا، درتوا غير بث مباشر راح تجنوا يا خنزيرة، راكي جنيتي. نحن في حمص وعاصم شاكرة شاهد دائما من قلب الحدث. جئنا لنتحقق 1000% من خبثكم يا كلاب، يا كلاب من خبثكم. انشروا اخواتي الفيديو هذه كامل. راني في حمص في الوقت اللي هاي الجزيرة واش نشوف حي الخالدية بحمص يتعرض لقصف مكثف من قبل قوات الجيش وسماع صوت اطلاق النار. هاكم تسمعوا من قبيل، سمعتوا طلقة نار من قبيل، سمعتوا طلقة نار من قبيل. انا في حمص الناس تتمشى. هاي الجمعة اليوم، اليوم الجمعة، الجمعة صلاو الجمعة، كانت زحمة قبيلة ما كان والو، لا طلقة نار لا زوج. ها وخلينا نريح اخوتي، نريح، نزيد نريح. ها شوف هذاك هو يتمشى، شوفوا الناس تتمشى عادي normal. رانا في حمص، من حمص directly. ها شوف هاي الناس تلعب، الناس تهيص، الناس ما فيها شيء، تتمشى normal. اذا كان سمعت، وشوف ما نقطعهاش الفيديو، نخليها دقيقتين ولا ثلاثة. اذا كان سمعتوا غير طلقه، غير خرطوشه واحدة برك، راه يجي اللي تقولوا الجزيرة كل صحيح. ها شوف شوف، ها وهاو سماء حمص، هاو سماء حمص، هاو سماء حمص يا كذابين. هاي الناس تمشى normal يا كذابين، يا كلاب، يا كلاب. وانا دخنت العجلة. رانا في حمص، في قلب حمص في الخالديه. بو بو الجزيرة العبرية الكلبة هي العبرية. فاقول لكم الناس كامل انشروا، افضحوهم يا خوتي، افضحوهم فرح. والسلام عليكم. واش تقول برك؟ قول لي كلمة برك هاك تشوف. يعني انا في دهشة كبيرة. يعني كذب وكذب وكذب وخيانة، حابين يدمروا البلاد، حابين يدمروا البلدان العربية. الشيء اللي شفته والشيء اللي شفته على برا، يعني منين جينا احنا؟ من اين اتينا؟ يعني الجزيرة راني قاعدة تصور من القمر، واحنا رانا عايشين في رانا هنا، رانا انا في حمص. تجننت على بالك راح يهبلونا. شوف شوف شو يقول. طرابلس، ام صوتوا لطرابلس درك اخوتي، ام راحوا لطرابلس درك، ام كانوا ينحطوا حمص درك طرابلس. المهم انشروا برك باش يشوفوا الناس وما عادش يقبلوها الكذابه الخبيثة. ام صاي الحلقة الاخيرة تاع كي الجزيرة. السلام عليكم. وهم الصباح كيف ما سمعتوا طلقه. هاي الناس تقضي مروحة. هاي سلام.